لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. الدنيا خازقة خازقة خازقة، الدنيا مقودة. صراحة فاتوك هاد السويقات. ما عندك زهر يا مسخط الوالدين، كنتي غضرب ليا السويقات والفخيدات والبزيزلات. اش بغيتي هذيك يا يحيى؟ اش بغيتي هذيك يا يحيى؟ اش بغيتيها؟ اش بغيتيها؟ اش بدي الدار؟ ها؟ ليش؟ حتى تضرب لونكنا شوية شوية. هلو نصيته تاع حليب حليب. علاش نسولك تقول لي فاش كتقرا؟ انا في الثاني. في الثاني؟ كتقرا مزيان؟ يلا انا نسولك وجاوب. صافي يلا قولي 1+1 شحال؟ 1+1 انا مسافر، ما عقلتش على القرايه. كيفاش؟ ما عقلتش على القرايه حيت انا مسافر. مشيتي سافرتي ما عقلتيش على القرايه؟ 1+1 راه ساهله، 2 اصاحبي. وانا راه هكاك. كيفاش هكا؟ انت زايد هك؟ انا اكادير مشينا لاكادير ونسيت القرايه. مزيان. دابا اش بغيتي دابا؟ دابا بغيت نشري هذاك الكاسك. واش بغيتي ندير لك انا؟ عطيني باش نشري. وفين كنعرفك باش نعطيك باش تشري؟ كتعرفني انت. فين كنعرف؟ كتعرفني. سميتك انت؟ انا سميتي عبد الحليم. كملت. يلا طلع المسجد ديالك ديال عبد الحليم، يلا نشري. ديال عبد الحليم؟ عاود لكم ديال التاو. يلا سير. انا عندي قليب واحد ما نتمكن حتى واحد تمنيت انا حر فيه، حيت هداك القليب عليا في